Bébé عمل 3 mois، رجعت نخدم بالصعوبات اللي فما الكل في الخدمه، مع الكوفيد، مع bébé يرضع. كي تقول يعني ما تحطونيش، راني عندي bébé 3 شهور ونرضع ونخاف لا نمرض وكيفاش باش نعمل والكل، يقول لك لا، معناتها ما عندناش الحق، احنا هنا نحطوك وانت تصرف في ال garde نتاعك، يعني اعطيها لحد من زملائك باش يعوضها بمقابل مادي. مثلا نحكيو مقابل مادي juste ليلة بركه، انت باش تعطي 150 180 دينار juste شكون باش يعوضك فك ال garde هذيك. حتى كي تشد garde في 24 heures يوفروا لك زوز لبساتها، وعندهم الحق، وقتها ما فماش les combinaisons وكا surblouse والحاجات المعقمه اللي باش تلبسها، اللي باش تحميك انت باش تمرض. زوز لبسات وانت باش تجبد بال tire-lait كل ساعتين، كل 3 سوايع، ما تنجمش، خاطر انت باش تنحي اللبسه باش تخسرها، ما عادش تنجم تلبسها اللبسه المعقمه. Donc تخدم، تعمل des engorgements mammaires، تعمل des mastites، تبدا تخدم وتبكي من الوجايع اللي تحس فيها، خاطر normalement راك وقتها تجبد بال tire-lait. Bien sûr ما فماش هذيا وين تجبد بال tire-lait، لازمك في التواليت تسكر الباب وتتكى على الباب ربع ساعه، 4 دراج، ويبداو يدقوا اللي يكلموا فيك بالتليفون كي تبدا عندك خدمة ولازم تقرا حسابك، تهز tire-lait manuel au cas où ال toilette ما فيهاش prise باش تستعمل فيها tire-lait électrique، وال frigidaire هيك ما تحلمش باش تحط حليب في الفريجيدير. وبعد bien sûr انت لابس هذاك الكل كوفيد ولابس اللبسه المعقمه، وتخاف لا انت la petite bouteille اللي حطيت فيها الحليب تبدا مش نظيفة ومش معقمه. الحمد لله انا المسيو عاوني، يجيني معناتها في ال garde، يجيني عقاب الليل، نص الليل، ماضي ساعتين، ل4، كي نجم نجبد نكلمه يجيني، معناتها نحكي ويجيني على distance نتاع نص ساعه، 7 دراج بالكرهبه. حاصل برشا des détails. Bébé surprise هذايا احنا ما عندناش الحق فيه، ما عندناش الحق باش نخليو الامور تمشي بطبيعتها، رغم اللي احنا قرايتنا طويله. Donc اللي باش تلقاها تزوجت وهي تقرا وجابت bébé، مانيش نحكيو على étudiante de 20 ولا 21، نحكيو على انسان 29 و30 31. والحمد لله الكل تعدى، mais فما حاجات تقعد ما تتنساش. هكا الوقفة قدام الباب وانا تعبه و enceinte وبال masque لابسه، وتخرج لي هكا سكرتير راسها وتقول لي ليه، عندك الحق كان في 3 4 ايام. كهو هذايا c'était mon témoignage، وان شاء الله نجم نكون هكا فدت به شويه، فمشي ما تتحسن شوية الوضعية متاع الاطباء المقيمين اللي يحبوا يكونوا عائلة tout simplement.